عرفت مأرب الكتابة قبل الميلاد. نقش المسند على الكثير من جدران معابدها، موثقا كل ما جرى في الزمن القديم، لكن الكلمات بقيت مجهولة حتى جاء باحثون من أقصى الأرض لفهم معانيها. أخذت الكتابة أنماطا وأشكالا أخرى، وبقيت القراءة هي المشكلة في واحدة من أقدم المدن وأعرق الحضارات. واليوم يحاول سكان المدينة، سواء أكانوا كبارا أم صغارا، البحث عن الكلمات المنقوشة على صفحات بيضاء، ويواجهون صعوبة في توفير ما يحتاجونه، وينتظرون حدثا سنويا كي يحصلوا على الكتاب. بدأت أقرأ الكتب عندما فتحوا معرض الكتاب الأول في مأرب، فيعني صرت أنا ووالدي والعائلة اشترينا بعض الكتب. أنا أخذت لي قصص يعني كتيبات صغيرة، أظن أنا في الصف الثالث. اشتريت الكتب يعني أبي يعني ما وفر لي شيء الكتب الكاملة، فأنا أخذت حقها كذا 5 كتيبات. نعاني من المكتبة، لا يوجد مكتبة مناسبة للأطفال، متخصصة للأطفال. ثانياً إذا يعني ذهبت إلى مكتبة فتجد قسم الأطفال، يعني تأخذ الكتاب يقول لك هذا مبلغ وقدره، فأنت تستطيع أن تأخذ كتابين، لكنك أنت تريد أن تقرأ في هذا الشهر مثلاً 3 4 5، فهذا لا الحاجة المادية. لعل الأسباب التي تجعل الكتاب قريب من الطفل أكثر من التكنولوجيا أو لدى الطفل هي أن الكتاب أكثر واقعية وأكثر يعني قرباً وحساسية، وتستطيع القول أنه الطفل يعيش مع الكتاب ومع بجميع حواسه أكثر ما يراه ويشاهده عبر التكنولوجيا المتطورة الآن. مجموعة داخلية ومجموعة خارجية. والمجموعة الداخلية كل كوكب معتاد. أولاً الفضل الله سبحانه وتعالى، وثم الوالدين. فأبي وأمي شجعني لكي أقرأ الكتب، ووفر لي يعني بعض الكتب التي أحتاجها، ولا أنسى يعني المجتمع الذي شجعني. أنا أيضاً في المدرسة متفوق ومن الأوائل. وأما عن الأنشطة التي في هذا مجال القراءة والأدب، وأنا صف أول شاركت في القارئ الصغير وحصلت على المركز الأول. الصعوبات التي تواجه الأطفال في البحث عن الكتب وإيجاد كتب يعني ترفيهية لهم أو تثقيفية، هناك صعوبة يعني كبيرة في إيجاد يعني مكتبات أو كتب يعني خاصة بهذه الفئة الصغيرة، بحيث أنه يجد كتاب يلبي رغباته ويلبي يعني حاجته من القراءة ومن الاطلاع ومن التسلية ومن التثقيف والترفيه. من الصعوبات أيضا هناك بعض الأطفال
لا يستطيع يعني والده أو لا يستطيع هو توفير قيمتها واقتناء هذا الكتاب، وبالتالي يحرم من فائدته، ويحرم من اقتنائه والاطلاع عليه وأخذ ما يريده من تثقيف وتسليه والترغيب. أنا يعني إذا كنت يعني أريد كتاب أو كتابين أستطيع أن آخذه وأشتريه، ولكن الأسر الأخرى والآباء فيقول لك هذا الكتاب غالي ما أستطيع أن أشتري لك، يشتري له واحد ومن طموحاته أن يعني يقرأ 3 4، فلا بيقول أنا ما أستطيع لا أشتري لك واحد، وهذه من المشكلات التي نعانيها. إذا تم توفير البيئة التي تتناسب الكتب والكتب التي تتناسب مع أعمارنا، فسوف نشعر براحة نفسية وسعادة لن توصف. فإنك لما جيت تشتري يعني في هذا الوضع، لما جيت تشتري أما تشيل الكتاب ولا تشتري بساط ولا تفلته. عندما يوفر لنا مكتبة تجلس فيها وتقرأ وتحط الكتاب، ستكون لنا سعادة لا توصف. نتمنى ونأمل أن تتوفر دور يعني كتب، وتتوفر هناك بيئات مناسبة للصغير للكبير للفقير للغني، بحيث أنه يجد بيئة مناسبة تساعد على الاطلاع والقراءة وأيضا نتمنى أيضا يصاحب هذا الأمور برامج ثقافية تثقيفية توعوية وتشجيع على القراءة، تشجيع أنشطة تشجع على الاطلاع، أنشطة تشجع على الاندفاع نحو الثقافة ونحو الذهاب للمكاتب، الذهاب لدور النشر، الذهاب إلى أماكن مخصصة للثقافة والاطلاع. يتوزع الأهالي في مدينة مارب على تجمعات سكانية متباعدة، ووجود مكتبة في مكان ثابت قد لا يجعل الكثير قادرين على الوصول إليها، وربما لن يعرفوا عنها، فقرر برنامج حيث الإنسان وضع خطة مختلفة والبدء في تنفيذها. إنها المرة الأولى التي يتم فيها شراء شاحنة نقل ستستخدم لغرض جديد، وليس لما هو معهود في المدينة، فنحن الآن في طريقنا لجعلها مصدر بهجة لأطفال مارب. يتولى الفنيون في الورشة تحويل الشاحنة إلى مهمتها الجديدة وجعلها أكثر سعة وأعلى ارتفاعاً.
وضعت التصاميم ليبدأ الفنيون تجهيزها ويوصلونها بإضاءة مستقلة وديكورات مناسبة. الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبدا إنسانك، حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد أنت، في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير، يمنح إلهام. وها هي أمنية الطفل عبد الرحمن وغيره من أطفال مأرب تتحقق، ويصبح لهم مكتبة متنقلة. بدأنا البحث عن الكتب المناسبة للأطفال، تم طلب الكتب الخاصة بهم من مدن أخرى، وكان علينا إيصالها بشكل سريع لتبدأ الرحلة الجديدة. تم انتقاء عناوين الكتب بعناية، وجميعها تهدف إلى تنمية مهارات ومخيلة الأطفال، وجعلهم أكثر استعدادا لمواجهة الحياة، وإكسابهم خبرات من كل كتاب على حدة. وتم توفير قصص تنمي خيال الطفل وتساعده على رؤية العالم الواسع. كيف تمكنت بيديك ستحقق ما يتحقق في هذا العالم، قد تصبح أحلامك قدرا لو بك آمنت. قل الآن كل إيمان أن النور هو الأبقى، والقادم ليس كما كان، عيني لا تخطئ أفقا وضميري. السلام عليكم، كيف الشباب؟ كيف رمضان معكم؟ معنا رسالة من برنامج حيث الإنسان بيقراها عليكم الأخ عبد الرحمن. تعال عبد الرحمن. رسالة من برنامج حيث الإنسان لأطفال مأرب. أحبائنا الأطفال في مدينة مأرب، أنتم أغلى ما في هذا الوطن، نحبكم كثير ونتمنى لكم النجاح والسعادة. نحن في برنامج حيث الإنسان الذي تموله مؤسسة توكل كرمان نهديكم مكتبة خاصة بكم. من اليوم تستطيعون أن تقرأوا كثيرا من القصص الممتعة والمفيدة من مكتبة مأرب المتنقلة، والتي ستأتي إليكم أينما كنتم، ونحن واثقون بأنكم ستحافظون عليها، ليس لأنها ملك لكل واحد منكم فقط، بل لكي يستمتع بقصصها إخوانكم وأخواتكم في جميع مناطق مأرب. هم مثلكم متشوقون لكي يقرأوا قصصا ممتعة وجميلة. نراكم السنة المقبلة، ربما نأتي بقصص أخرى.
فيك الخير عيش إحسانك لا تفقد أبدا إنسانك حين ترى من ذلك أثرا فالأسعد المكتبة مثل كذا. ايش فيها المكتبة هذا؟ كتب. ايوه مش مكتبة اللي فيها اقلام واوراق، لا. كلكم تعرفون تقراوا، من وانا ما بقرا؟ كلكم تقراوا؟ يلا. فينا الإنسان كون المشهد حولك مؤلم لا يعني أنك تستسلم يوما. سيتولى مكتب الشباب والرياضة في المدينة الحفاظ على هذا المنجز وفق اتفاق تم إجراؤه بين مؤسسة توكل كرمان وبين مكتب الشباب، بموجبه ستزود المكتبة بكل ما تحتاج إليه لاحقا كي تبقى سندا لكل طفل في مأرب يهوى القراءة ويحب المطالعة. وها هي أول مكتبة متنقلة في مأرب تقطع المسافات للوصول إلى قرب منازل الأطفال وإلى جوار مدارسهم وأماكن تجمعهم، وستصل إلى جميع الأطفال في مدينة عرفت الكتابة أولا، وها هم صغارها يقرؤون ويكتسبون المعارف. حيث الإنسان عندما أتت الشاحنة أو الديانة أتت إلى الساحة فتجمع الأطفال، فتحت الديانة ووزعوا كتب الأطفال والكبار، والكبار شعروا بسعادة كبيرة وقرأوا، وحتى حتى الكبار موجودة كتب الكبار والصغار، والأجمل من ذلك أنها وزعت ورق على الأطفال وكانوا يقرؤون بسعادة وكأنهم يعيشون في نفس الموقف أو في نفس المواقف التي في القصص. ووزعت قصاصات صغيرة يكتبون ملاحظاتهم والأشياء الجميلة التي قرأوها في القصص.
إنسانك، لا تفقد أبدا إنسانك حين ترى من ذلك أثرا. هذه المكتبة سهلت علينا الكثير، فهي تتنقل في الأسبوع مرة، تأتي تتنقل إلى مخيمات، إلى حارات، مجمعات، إلى كل المنطقة. هذا المشروع أظن أنه سيكون يعني المشروع فريد جدا كنوعه، يعني يكون متنقل من منطقة إلى منطقة وفيها كتب ما قد مكتبة بتنقلها ما قد حدثت أظن حتى في اليمن بأكمله، وسيستفيد منها الكبير والصغير. أنا أنس الميرابي، قريت اليوم كتاب الموسوعة العلمية المصورة في علم الكون والتاريخ. أنا براءة، قريت اليوم عالم النباتات وطب الأعشاب وكان مفيد، وإن شاء الله كنت عندنا المكتبة كل أسبوع. أولاً نشكر برنامج حيث الإنسان والأم العظيمة توكل كرمان على ما قدمته من مشاريع، ونتمنى أن تزيد من المشاريع في فئتنا كأطفال صغار. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.